مرحبا. على قبول الدعوة. عايشك. كما كنا نشوفوا توا فما حضور متميز، فما برشا عباد تعرف كتابات عاطف عطية، كانت نجم تحكي لنا على التظاهرة نتاع اليوم. مرحبا بكم encore une fois, merci pour l'invitation. كما قلت انت فما حضور كبير beaucoup de jeunes surtout اللي يعرفوا الكتب نتاعي ولا زاد اللي ما يعرفوش جاو pour la première fois باش يكتبوا. هذايا زاد حاجة خارقة للعادة. حكينا برشا على الكتب مش نتاعي كهو، حكينا على الكتب en général، مطالعة en général، حكينا على الكتيبة زاد en général. وكي ترى هكايا معناها شبيبة qui s'intéressent à ça, ça fait vraiment plaisir. Enfin, donc تظاهرة c'était un franc succès عندي انا، و encore une fois يعطيهم الصحة نشكرهم اللي جاوا الكل. اللي ما يعرفوش عاطف عطية كيفاش تنجم، شنو هو الباري تنجم تقدمها باش تعرف بروحك بكتاباتك تاريخك؟ تاريخي مازال ما عنديش تاريخ كبير. برشا حاجات معروفة عند العباد وفما برشا حاجات زاد العباد ما تعرفهاش صحيح. انا في راسي ديت زوج كتب. بديت خرج كتاب الاول 2013 و سون دونكر، والكتاب الثاني خرج توا اللي هو انفيزيبل كيد. يمكن الحاجه اللي نقولها ديما باش نعرف كتاباتي وباش نعطي شويه انفي للعباد تقراهم تكتشفهم، اللي انا جو في لا ليتيراتور دو جونر. كتابات فيها برشا عنصر التشويق، فيها برشا عنصر لو بارانورمال، ما وراء الطبيعة، شوية دو سسبانس، دو بولار، دو ثريلر، برشا خيال. وحكينا فيه زاد قبيلة على خاطر نقرا برشا في الجانر هذايا. دونك هذايا هي الحاجة البرانسيبال اللي يمكن كي ديفيني لي زيكريتور نتاعي. سي فريمون لا ليتيراتور دو جانر. سلبيا ما نظنش. انا واحد من الناس ما نظنش اللي اثر سلبيا معناها القارئ اللي يشد كتاب ولا يتفرج في فيلم ولا مثلا فيلم دورور ولا حاجه، معناها يعرف اللي سي ان ترافاي دو فيكسيون، حاجه خياليه، حاجه جوستومون معناها ماهيش موجوده. دونك لا ما نخافش بكل، وما ما نظنش الحق اللي تاثر سلبيا. تقرا يعني في الحب اللي عنيف شويه، عنيف شويه، هو قاعد يقتل فيها يعني برشا ينجموا يغرقوا في الكتابات نتاعك، ينجم ياثر عليه، ينجم. اي ما كان شفت معناها الرياكسيون نتاع العباد سورتو معناها شافوا اللي هي خياليه وحاجه خذوها مكثر على سبيل الدعابه معناها، وعرفوا اللي هي سي دو ليماجينير. دونك دو توت فاسون ماهوش لا لا رياكسيون باغ اكزومبل نتاع العباد كي قريتوا الباساج هذاك ورات بالحق اللي لي جون يفون لا ديفيرونس انتر لا فيكسيون والخيال. اما فما شكون مثلا يسالني يقول لي انت بالحق في مخك هكا معناها دونك وقتها نقول له لا راهو خيال، راني انا لاباس ومرتي لاباس وبنتي لاباس معناها صافا الحمد لله. فوالا وقتها هكا كمان يمكن ما سي بوسيبل. ما عندكش يعني في مخك كتاب اخر تخرج منه من الخيال للواقع؟ والله انا اللي يعجبني في القراءات نتاعي قبل كل شيء، واللي جذبني في القصص اللي نحب نكتبهم، اللي هي الخيال جوستومون معناها تخلي لي برشا حريه، بوكو دو مارج دو مانوفر باش نحكي الحكايات اللي نحب نقولها، نحب نحكيهم. لو كان باش نتشبث برشا بالواقع، وسورتو بالواقع توا نتاعنا نتاع البلاد، ما يخفيش عليك معناها اللي يظهر لي كان نعمل حاجه في الواقع والواقع التونسي نتاع توا باش تكون تخوف اكثر برشا من الخيال اللي نكتب فيه جوسكو لا. دونك هذاك زاد علاش نفضل برشا لا ليبرتي دو ليماجينير. عاطف عطية برشا شباب يحبوا الكتابة لكن عندهم خوف، يعني برشا يحبوا يوصلوا الكلام اللي في داخلهم، قاعدين يكتبوا ما يكتبوا يخليوا لهم، يعني كيفاش تنجم تقنعهم انهم يوصلوا كلامهم هذا، يوصلوا كتاباتهم؟
هي حاجة راهو تتفهم برشا. أنا نشوف من روحي خاطر كنت زاد هكاكا نكتب، أما مش بالضرورة نعطي العباد تقرا. جو نبارتاج با. هذه أول ما تبدأ بالشخص بيدو. لازم فما مينيموم نتاع ثقة في النفس. لازم مومون تجي الثقة هذيك اللي تعطي الكتابات نتاعك هما مجعولين لواش. لو كان تكتب بروحك داكوردو، اما لو كان تكتب باش تتقرا لازمك معناها تبدا تعطي لونتوراج نتاعك، تعطي شكون يقرا لك، صحابك نون سولمون يكتشفوك وان بلوس معناها ينجموا يعاونوك تتحسن. دونك لازم معناها النصيحه الاولى نتاعي اللي شويه ثقه في النفس. يفو سوتي لو با. وتوا ولات حاجه معناها سهله اكثر كي نشوفوا لي ريزو سوسيو ونشوفوا الفيسبوك وكل شيء. معناها فما دي جروب كي مجعولين هذايا بالذات يشجعوك. معناها انا بدي قبل ما نخرج سون دونكر بديت نحط شويه في دي زيكستري من لي تكست نتاعي، الاكستري اللي كنت نقرا فيه قبيله باغ اكزومبل، وكان الاقبال اللي تي بوزيتيف. فما زاد برشا اللي وراوني حاجات ما ريتهمش، قالوا لي صلح هذه ما تعملش هكا. فسي توت ان بروسيسوس. لازم فريمون شويه ثقه، تو سوت لو با، ومن بعد بقدرة ربي معناها كل تشد اختها ووحدك تبدا بالعكس تحب تزيد تتحسن ويولي عندك نقد ذاتي معناها تحسن وتصلح كل شيء باش اللي تبروبوزيه يولي خير. من 2013 ل 2016 زوز كتب يعني ما تراش اللي هذايا نجم نقولوا بخل على القراء على اللي يقراوا لك في كتاباتك، يعني ما فماش كتاب. فما برشا بخل بالحق، بخيل ياسر انا كشخص. اما نقول لك علاش، خاطر انا جو سوي اوتور كاتب زاده وناشر. دونك دار النشر اللي هي بوب ليبريس اديسيون تعملت 2013. دونك ما عادش نتلاهي كان بالكتب نتاعي، انا نتلاهي زاده بالكتب اللي يبعثوهم لنا معناها نقراوهم ونصلحوهم وننشروهم. سا برون بوكو طون. اما عندك الحق في البارتي الاولى زاد انا بطبعي بخيل وان شاء الله نوعدكم معناها نزيد نزرب اكثر في الاصدارات الاخرين ان شاء الله. تعطينا عنصر التشويق للكتاب الثالث. الكتاب الثالث باش يكون مجموعه قصصيه كيما سون دونكر انفيزبل كيد اللي هو ثاني سيتي ان رومان. باش نرجع للقصة القصيرة اللي هي سي ان جور اللي نحبه بارتيكوليرمون، انا اليز فيها على الاخر. وعنصر التشويق باش يكون فيه يمكن اكثر من سون دونك، على خاطر باش يمشي بلوس فيغ لي جونر لا سيونس فيكسيون، الخيال العلمي، الفانتازي، لو ثريلر، ليبوفونت، لورور زاد اللي نكتب فيها نقراها برشا ونكتب فيها. هذايا دونك باش تكون اونتر كيمي نقله نوعيه بوتيتر ان شاء الله جيسبر. واللي ما نشوفش فيها برشا في لو بيزاج ليتيرير تونيزيان مالوريزمون. دونك هذاك علاش حبيت جو بروبوز حاجه فيها وفوالا ان شاء الله تعجبكم. وقتاش الكتاب الجديد؟ كتاب جديد لازم ديجا نكملو. هو توا نقولوا الكتيبه 40%، دونك لازم نكمل 60% ومن بعد يدخل بروسيسوس طويل واحد اخر اللي هو نتاع التصليح والمعاوده نتاع الكتيبه. خاطر فما حاجه يمكن ما يعرفوهاش برشا الناس، من فوا كملت التكست النص نتاعك ما يقفش غادي. فما خدمه كبيره من بعد يتعاود لي فيرسيون اخرين تزيد تنقص تسقلها. الكتب هكاك اللي يجيونا مثلا يبداو نسقلوهم على الاخر، نصلحوهم، نعملوا ميزون باج، وساعات الفيرسيون الاخرانيه معناها تكون بعيده برشا على الفيرسيون الاولى. دونك باش نرجع لك السؤال، ان شاء الله قبل اخر 2016 يكون حاضر الكتاب الاخراني. دونك على ريتو انا اليوم فما برشا جمهور جاي باش يشوف كتابتك. دونك انا باش نوعدهم في بلاستيك اللي لونسمون باش يكون من هنا في الظهر الجايه باش تكون من راديو صوت ان شاء الله. ان شاء الله افيك بليزير نجي لهوني ومعايا الكتاب ان شاء الله، ونزيدوا نحكيوا عليه ونزيد نقدمه لكم وان شاء الله يعجبكم. مرحبا بك. عايشك. ان شاء الله هذه مش المره الاولى ومش الاخيره باش تكون معنا في راديو صوت مازن بورقيبه يسوقوا في مازن. سي سيغتان. وي عايشك. نشوفوك في برشا
برشا بلايص ونشوفوا كتابك جديد. ميرسي بوكو، عايشك، يعطيكم الصحة، شكرا.